شعوب عرفت بالقسوة والشجاعة، ارتادوا البحار والمحيطات وسادوها لعدة قرون، فلقبوا بقراصنة البحار وملوكها. من هم الفايكنج؟ هم شعوب جرمانية نوردية استوطنوا مناطق شمال أوروبا وتمت تسميتهم بالنورثمان وتعني الشماليين، ويعتقد أن أصول كلمة فايكنج جاءت من كلمة فيك أي خليج صغير في لغة المناطق الشمالية، كما أن هذا الاسم من الممكن أن يكون مصدره منطقة من النرويج تسمى فايكن حيث عاش الفايكنج. يقول بعض المؤرخين أن هؤلاء القوم الذين اشتهروا بركوب البحر والقرصنة لم يطلقوا على أنفسهم اسم الفايكنج، ولكن هذا الاسم الذي ارتبط بهم طوال السنين لم يظهر في كتب التاريخ حتى منتصف عصرهم خلال القرن العاشر الميلادي. تحدث الفايكنج شكلا من أشكال اللغة النوردية القديمة، تتكون من 16 حرفا يتكون من خطوط مستقيمة، وهي لغة أثرت على خلق اللغات الحديثة في السويد والدنمارك والنرويج وأيسلندا، إذ إن اللغة الأيسلندية أقرب لغة إلى اللغة النوردية القديمة وما زالت موجودة حتى اللحظة. كانت ديانة الفايكنج قبل المسيحية مشابهة لديانة